السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ طلب الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن حال وفي اتم الصحة والعافيه. نبداو فيديونا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. خوتي، قبل ما نبداو، كما قلت لكم، ما تنساوش لي اللايكات باش تنشر الفيديو ويتشاف اكثر واكثر. الله يرزقكم فرحتي، الله يفرحكم باللي كتمناو يا ربي. كما كتشوفوا، كما قريتوا في العنوان، الله يفرح اللي فرحني. اخت تواصلت معايا من الديار الالمانيه، قالت لي غتسناي الوليدة ديالي غتجي عندك، باغا تشوفك. قالت لي جايبه لك شي حاجه، قالت لي باغا تشوفك. وبالفعل تسنيتها، جات عندي بالليل، جات عندي تا مور العشاء. قالت لي مور صلاة العشاء راه غيجيبني ولدي وغنجي لعندك. جات بالفعل هي ولدها، كان الزوج ديالي وكان الابن ديالي. استقبلناهم على اساس جايين يشوفوني، غير سمعتني مريضه وجاية تشوفني، حتى جايبه هادشي مدخلاه. الله يجعله في ميزان حسناتها، فرحتني واحد الفرحة ما بعدها فرحه. سمعتني كنهضر على هي اللي قالت مني من بعد مني بركنا وهضرنا وداكشي، قالت لي مهره سمعتك كتهضري في الفيديو على l'aspirateur، قلتي اللي عندك ثقيلة. انا عندي ماركة المانية واعرة وغاليه، ماشي رخيصه، راه دايرة 3500 درهم، وشاريه انا bonne occasion، شاريه bonne occasion، شاريها شي 10 سنين وباقا عندي لحد الساعة كما هي وما شاء الله عليها، وما كنقدرش نفرط فيها، لدرجة ان حتى كانت بغات تشري عندي واحد السيدة وتقررت غنبيعها لها وشوية تنادم معايا الحال. قلت لها ما عمرني نلقى بحالها، غير هي ثقيلة عليا، ما بقيتش كنقدر عليها بظهري. وسمعتني كنقول فيها في الفيديو، والله يجازيها بخير، صيفطتهم ليا هما شي pièces ما شاء الله. والله فرحت واحد الفرحة ما نقولش لكم اخوتي. الله يعطيكم فرحتي، الله يرزقكم من حيث لا تحتسبون حتى نتوما. الله يدخل عليكم الفرحة في بيوتكم بداكشي اللي كتمناو، اللي كتسالوا الله سبحانه وتعالى يحققوا لكم. وخصوصا ولاو كيدخلوا عندي مؤخرا واحد الحبابات، واحد الفنات، واحد ما شاء الله ما شاء الله، الاخلاق العاليه، قمة الاخلاق. والله الشكر جزيل لكم، كتكتبوا لي واحد التعاليق زوينه، اللي كتدعي معايا، اللي كتقول لي ردي ما تكثريش على راسك تماره، اللي كتقول لي ردي البال راسك، اللي كتقول لي الله يبارك فيك، اللي كتقول لي الله يبارك لك في رزقك. يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يرزقكم من نصيبكم يا ربي. داك الدعاء الله كيما دعيتو معايا ولكم بالمثل وازيد، ولكم بالمثل وازيد، ولكم بالمثل وازيد. والله العظيم كتفرحوني واحد الفرحة ما نقولش لكم. هنا جابت لي روبو متعدد فيه pièces بزاف، اللي عرفتها واللي ما عرفتها. انا كل مرة غادي نشارك معكم حاجه. هذيك العصاره ديال الليمون ما عرفتش كيفاش كتحط وفين كتحط. المهم بزاف الحويجات ما فهمتش ليهم، تنتواصل معاها هي تشرح ليا، وتنتوما اللي عرفت شي حاجة ولا عندها بحال هذا الروبوت تشرح ليا. وانا وعرفت نتوما راه مع الاستعمال ديال المطبخ اليومي كتبداي تفهمي الحاجة وتعرفي لها. هنا عرفتي هادو راه ما حسبتش شحال من pièce فيه غرارف، فيه المواس مضوبلين، فيه هما كيسان ديريهم كيسان طحني فيهم وتخلي العصير نيت فيهم، فيهم الصفاي، فيهم شحال من موس عطينو لي. يعني ما شاء الله ما شاء الله، الله يجازيها بخير والله يفرحها باللي كتمنى يا رب. وطلبتها باش تبان معايا، قالت لي لا بنيتي ما نقدرش، مرا حاجة كبيرة ما بغاتش، من حقها. الله يجعل لها في ميزان حسناتها والله يبارك لها في بنياتها وبنتها اللي في اوروبا، اللي هي اللي صيفطت لي هادشي. شا نقول لك اختي، شا نقول لك، الله يجعله في ميزان حسناتك، الله يأنس غربتك ووحدتك في ديار الغربة، ويكون الله سبحانه وتعالى هو الونيس ديالك. وما شاء الله على الناس الغربة، والله ما شاء الله. السيدة اللي صيفطت لي الدواء حتى هي الله يجعله في ميزان حسناتها، ما شاء الله لا قوة الا بالله. رغم انا ما معروفاش بزاف وقناتي باقا صغيرة وبزاف بزاف، ووصل الصوت ديالي الله سبحانه وتعالى اللي وصل الصوت ديالي ليهم. سبحان الله، شحال من وحده تواصلت معها على اساس دير لي الدعم لقناتي، كلشي كيبغي الفلوس وكيطلبوك شي اثمنه خيالية اللي ما عندكش. لو كانت عندنا ديك الاثمنه والله ما نبين وجهي في اليوتيوب. ولكن سبحان الله، الله سبحانه وتعالى لا بغى يرزقك كيرزقك من حيث لا تحتسبين، يعني بلا ما يدعمك حتى شي حد، هو الدعم كيجي من عنده. وهاد الاخوات بجوج اللي فرحوني الله يفرحهم بدخول الجنة، الله يفرحهم بالذريه الصالحة، الله يفرحهم بسعة الرزق، الله يفرحهم بالزوج الصالح، الله يفرحهم برضات والديهم، الله يرزقهم العوين ويعاونهم على غربتهم. يعني لساني عاجز عاجز والله، ما بغيتش نخلي لكم الصوت ديالي اللي كنهضر فيه نيشان. واحد الفرحة ديال الحمقين، حماقيت عرفتي، ما صدقتش هادشي والله، ما تمنيت شحال ما هادشي كله تمنيتو يكون عندي وما عمرني فكرت فيه. علاش؟ لان عندي ماشي خوتي، ما عنديش باش نشري، ما عنديش باش نشري هادشي. لو بقيت عاملني لهادشي راه نجمع فلوس ونشريه. راه المشكل عندي الادوية، وادوية غالية بزاف. راه اقل دواء اللي ما تيديش ليا حتى 7 ايام حتى اسبوع كيدير 100 درهم، يعني غير الدواء ديال 100 درهم الا بغيت نكمل به الشهر، حسبوا شحال من 7 ايام في الشهر شحال من 100 درهم خاصاني. يعني الشهر كيخرج عليا بواحد الثمن خيالي. الله يرزقو العوين. داكشي علاش فكرت في هاد القناة باش نخدم على راسي، نخدم على صحتي، نشري على الاقل واخا دوايا وطبيب، واخا نفك من الدار من طبيب والدواء اللي بالفعل قاصحين بزاف، واخا نفك عليه شوية ما غيتفكش. هادشي اللي كنطلبو الله سبحانه وتعالى العفو والعافية. كما كتشوفوا شحال من pièce في هاد الروبو زوينين صراحة، وانا راه ما فتحتهمش سميتو، ما فتحتهمش بوحدي، عاد شفتهم انا كنشوف معكم دابا مباشرة، ما بغيتش نشوف بوحدي. الام ديال السيدة راه باركه في الجهة الاخرى، ما بغاتش تكون معايا مباشرة، كنحترم الراي ديالها، كل واحد حر، يعني اللي بغى يتصور مرحبا واللي مبغاش يتصور هو حر في رايه، هذا ما كان. المهم انها المهم زعما اش غنقول لكم، الله يفرحهم، الله يفرحهم، الله يرزقها ارضات بنيتها، والله يرزقها بر بنيتها، والله يرزق بنيتها رضاتها. والله ما شاء الله كما كتشوفوا شو شحال من بياسه ديال الكفتة، ديال العطريه، ديال العصير، ديال العر، بغيتي غير الصافي ديال العصير، غير الماء ديالو بلا. كما كتشوفوا ها هو اللي كنهضر لكم عليه، يعني كيخرج هذاك علمه ديال الفاكهة بلا حشف بلا والو، الحشف كيتجمع ما شاء الله. وانا تنبدا كما كتشوفوا والله بواحد العفوية كنتعامل، يلاه كنشوف معاكم نيشان، ماشي قلبت وشفت عاد كنشوف معاكم، كنوريكم ها انتوا ديالها ماركة المانية. كما كتشوفوا هذاك drapeau ديال المانيا، ما شاء الله ما شاء الله. هذاك الفلتر قالت لي على حساب زعما صحتك تشربي الماء مقاد، ما عرفتش واش شاركتو معكم ولا لا، شاركتو معكم. شحال من بياسه فيه هذا، راه يعني روبو بمعنى الكلمة يغنيك على شحال من حاجة. وجابت ليا واحد الحاجة اللي كانت بالفعل عجباني بزاف، وكانت امنيتي تكون عندي بالفعل. سبحان الله، هذيك ما قلتها ليها ما حتى شي حاجة بوحدها، انا اصلا ما قالتش لي راني مصيفطك شي حاجه، قالت لي غير تلقاي الوالدة لوحي لخويا localisation ديال دارك، راه باغيين يجيو يشوفوك. راه عاودت الوالدة عليك بانك مريضه، قالت لها بنيتي نمشي نديرو زيارة لديك السيدة مسكينه، وجابتهم لي حتى للدار هي وولدها. قالت لي تنمر العشاء، قلت لها زعما شنو ندير ليهم، شنو الوالدة ديالك يعني ما تاكلش شي، ما واش تاكل كلشي ولا تاكل الريجيم ولا شنو؟ تقولي لا ما ديري حتى شي حاجة. يعني اصلا خلوني حتى لاخر لحظة عاد عيطت عليا، يعني ما عطاتنيش وقت حتى باش نصايب لها شي حاجة. دابا واحد كويس داتاي شرباتو بزز بزز، اتاي مسوس انا وياها شربنا اتاي مسوس. شفتو ديك الشويته ديال هادو عرفتوهم فيها جوج ماس tout court، يعني الا خسر هذاك الموس عندك جوج ماس. قالت لي ولا تخسرت لك شي حاجة ولا ما كانتش خدامه شي حاجة عيطي ليا يجي عندك خويا حتى للدار يديهم يصاوبهم ويرجعهم لك، ما تسمحني معاهم ما دري معاهم حتى معاها. ما شاء الله هادي حمقتني انا، هادي ديك كنتسناها بنادم يصاوب سلو يدخل عطريتو لراسو. دابا داك الخرقوم وداك السنجبيل ديك نطحن عند العطار، صافي مبقيتش نطحن عند العطار، نجيب شغلي حتى لداري ونطحنو يبقى هكاك عواد حتى طحني على يدك. كما كتشوفوا هي كنهزها يلاه كنحلها بالموس على يديكم، يعني ما حتى حاجة ما شفتها بلا فيكم خواتاتي، وكتفرحوا ليا وعائلتي. والله ما نقدر نقول لكم عائلتي الثانية، لان صراحة عائلتي الاولى ما كنشوفهاش فين وفين وبعيدة عليا بزاف وما كيسولوش عليا فين وفين. يعني اللي معايا في التعاليق ديما كل نهار هما نتوما، يعني راه نتوما عائلتي الاولى ماشي عائلتي الثانية صراحة. هادي l'aspirateur يلاه كنكتشف بحالي بحالكم. هاد l'aspirateur هي السبب باش مسكينه فكرات صيفط ليا هادشي. يعني كما قلت لكم عندي l'aspirateur واعرة ولكن ثقيلة، راه ما تتخليش الخمله تتمصها من الهدر، الوسخ كتمصو من الهدر. تقدري تحكي بلاصة تحكيها بالماء الا كانت وسخات وديري l'aspirateur تشطفيها بها كترجع جديدة، ولكن ولات كنضرني الظهر ثقيلة عليا وكتافي، داكشي اللي ولا ليا في كتافي وفي ضراوعي وفي ظهري. هاد الحركات مش وحط، يعني الله المستعان. الحمد لله على كل حال. هنا كنزيد في ال robot l'aspirateur. خفيفة وزوينه، وانا غنستعملها ونرد عليكم الاخبار. غنستعمل حتى شي حاجة، الاله اللي صايبتها غادي نشاركها معاكم، وحتى سميتو الفلتر ملي غنركبو ان شاء الله في الروبيني راه غنشاركو معاكم باذن الله تعالى. كما كتشوفوا انا راه ما تنسرعش، راه مسرعة الفيديو لان جا طويل بزاف، جات فيه نص ساعة بزاف، داكشي نقصت منه ما سرعتوش ثاني بزاف باش تبقاو تشوفوا ال pièces كل حاجة بوحدها. حيت سرعتو كثر جاني ال pièce مبقاش كيبان. شوفوا كي داير رائع زوين، وجمع ال pièces اللي عندي في الدار، عندي اغلبية ال gris والكحل والحمر سبحان الله. جات ال Moulinex جات gris فيها الكحل، الروبو جات فيه الحمر والكحل، وهداك الرويس ديالو هذيك الجعبه inox زوين وخفيف بزاف، ولكن الاستعمال بقى ما استعملتوش. كنستعملو نرد عليكم. كما كتشوفوا هذاك الرويس الصغير ديال ال coulisse ديال الشراجم القنيسات الحواشي ديال السداد تما ملي كيشعل وطفى. فيه الفلتر ديال البلاستيك، يعني زوين يتغسل. هذيك اليد عاد عرفتها ديالاش، كتفيسيها في الحيط وكتعلقي فيها هذه la machine، ماشي la machine، l'aspirateur. اختي سيري الله يجعله في ميزان حسناتك، الله ييسر امرك، الله يحفظك اختي بما حفظ به الذكر الحكيم يا رب. الله يجازيك بخير، فرحتيني، الله يفرحك باللي كتمناي، والله يفرحكم جميعا متتبعي الكرام. تنتوما يا الله يجازيكم بالخير، فرحوني بمشاهدة كاملة وبتعليق، وكرروا التعليق، ديروا 2 تعاليق و3 و4 اللي قديتو عليه، واخا قليبات، وما تنساوش ليا البصيمة. الله يجازيكم بخير، راه اهم في الفيديو هو داك التعليق وديك البصمة، والاغلبيه كيتفرج وكينسى يدير البصمة. الله يجعلكم ميزان حسناتكم، ما تنساوش ليا البصيمه، رجعوا ديروها. الله ييسر امركم. انا اخيرا عرفت نحلها. هادي كتخدم deux faces، كتخدم على هاد الوجه والوجه الاخر، كل وحده وطريقتها كيفاش. انا دابا تنجربها ونوريكم كل حاجة شنو لاش كتليق، كل مرة نخدمو حاجة ونوريكم شنو التسهيلات اللي كنتي انتي مريضه ما تقدريش توقفي بزاف. انا حاولت نجيب لك المسائل اللي تسهل عليك، يعني الشغل ديال الدار، واللي خلاها يعني تفكر فيا بحال هكا. حنا هضرنا بزاف وهي عاد تجر ليا في لساني، يلاه فهمت راه كتجر ليا في لساني. هضرنا بزاف وقلت لها انا يا اختي وليت كنتخلع من المناسبات العظام عند الله، 2 المناسبات في العام الانسان كيتسناهم بفارغ الصبر، وانايا وليت كنتخلع منهم، العيد الكبير ورمضان ولاو تيخلعوني على حساب صحتي. المهم كما فرحتيني اختي سيري الله يفرحك بدخول الجنة يا رب، برضات مهمتك. هنا كنذكركم باللايكات، الله يجازيكم بخير، البصيمه ما تنساوهاش ليا، والله يفرحكم جميعا. كل وحده تفرجات فيا وكتمنى شي حاجة من عند الله سبحانه وتعالى الله يحقق عليها، كل من خلات ليا تعليق زوين الله يجعله في ميزان حسناتها، واللي دعات معايا الله ولك بالمثل وازيد، ولكم جميعا بالمثل وازيد. الله يجازيكم بخير، الله يفرحكم. وهاد القناة راه قناتكم، وبلا بكم نتوما راه ما عندي فين غنزيد حتى خطوة. تساعدوا معايا، عاونوني على قناة تزيد لقدام. الله يفرحنا ويفرحكم بدخول الجنة يا ربي، والله يسهل علينا وعليكم ما صعاب يا ارحم الراحمين. وما نساوش خوتنا في فلسطين، الله يرفع عليهم والله يفرحهم بالنصر وبالثبات ودخول الجنة. الشهداء منهم يكونوا عرسان في الجنة، الشهداء والشهيدات، والأحياء منهم الله يثبت أقدامهم وينصرهم ويسدد رميهم ويزلزل الأرض من تحت أرجل أعدائهم. نقولوا اللهم آمين. وكنعاود نأكد لكم على راس العام لا داعي للاحتفال، ما باش غنحتفلوا بالأسى ديال خوتنا، يعني راه خوتنا وتا حنا غنتسائلوا امام الله شنو درنا ليهم. على الاقل لا حول لنا ولا قوة، ندعيو لهم على الاقل الدعاء ونبكيو معاهم. وحنا راه المغاربة معروفين بالمسانده، وكيبقى فينا الانسان وقلبنا هشيش، والله يعطي لكل واحد على قد نيته يا ربي. ما تنساونيش اخوتي، فرحتي لا توصف والله. كون كان الفيديو قصير ونخلي لكم الصوت ديالو تشبعوا عليا غير ضحك، قسما بالله لا تشبعوا ليا غير ضحك على داك الحماق اللي درت. الفرحة خرجت ليا حماق والله. الله يفرحكم جميعا، الله يعطيكم فرحتي يا ربي، والله يفرحني بصحيحتي، والله يرد عليا يا ربي صحيحتي. دعيو معايا، الله سبحانه وتعالى هو ولي ذلك والقادر عليه. وما تدخل سنة 24 إلا وتكون فاتحة خير على بلادنا، على المسلمين جميعا، على المغاربة فيما كانوا، وعلى جميع الأمم يا رب، الأمم المسلمة أكيد. الله يفرحنا ويفرحكم بسنة جديدة كلها خيرات. هاد السنة من 20 حتى لهاد النهار اللي كنهضر معكم فيه، وهو الالام والاسى. المهم الله يرفع علينا مع سنة جديدة 2024. يا الله بسلام عليكم اخوتي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب.